يا با حقيقة شاي حليب. يسلم ايدك يا ابو خليفة. يا حمار يا ثور يا بغل علاء يا درام يا تانكي على رد الغالي تكفو ممزج علي ما ترد علينا قاعد اقول لك انا اسمي على مو اسمي حمار اسمك حمار ودونك بعد يوز ما راح يوز والله قال اسمه شنو خال حسي شايك بالحليب تكفى خال خوش كلاس هذا حلا خوش حليب هذا حلا ثلاثة قلت تربش فهمت شيء ما فهمت انه ولا شيء والله شو قاعد يقول؟ يقول خوش كلاس خوش انت شارب كلاس ولا شارب حليب؟ وين رايح ابو خليفة؟ راح اجيب حليب اخلص الحليب بكمله هذا يلا خليني اساعدك يلا تعال هذا حليبنا الاساسي خشينه زين خل اوريكم شنو يعمل